مرحبا وكيف الحال؟ لأنك إنسان والإنسان بطبيعة حاله ملول وبحب التغيير، ولأنه بطبيعة حياة الإنسان عبر الزمان ما كان الأكل متوفر على مدار الساعة طول أيام الأسبوع بنفس الكيفية، فبالطبيعي يكون في أيام فيها الأكل شحيح وأيام تانية يكون فيها وفرة في هذا الطعام. عشان هيك مش دايما بكون الوجبة الفري أو الوجبة المفتوحة إشي سلبي، بالعكس ممكن يكون إشي كتير إيجابي بيعطيك شعور بالسعادة، يذكرك في طعام كان هو السبب في أذيتك ومرضك، يعطيك شعلة ويعطيك جرعة من العزيمة، بيلهب لك عزيمتك، بيؤدي لاستمرارك في الحمية ويوصلك لهدفك ووزنك المثالي. عشان هيك اليوم رح نحكي عن كل ما يتعلق في اليوم المفتوح، الوجبة الفري، التشيت ميل، سموها زي ما بدكم تسموها، وأنا بحب أسميها إجازة. خلينا نحكي بكل تفاصيلها أكيد بعد الفاصل. أنت عمالك بتحضر صحة بلس مع سمارة، وراجعين. الخروج من الكيتو واليوم الفري مش من الأمور المقبولة في الحميات الكيتونية، والشخص المريض والمصاب ما بيقدر يطلب من طبيبه الاستمرار بنمط حياته الطبيعية إلا بعد الشفاء والتعافي. والشخص المجبرة رجله مكسورة ما بيقدر يركض عليها إلا بعد فك الجبيرة والعلاج الفيزيائي. ونفس الإشي بينطبق على مقاومة الإنسولين، على السمنة، على مرض السكري وتكيس المبايض. فكلها مشاكل صحية كانت التغذية بتلعب دور أساسي في تطورها أساسا. وكل ما استمريت أنت بالحمية الكيتونية مدة أطول، كان عند جسمك القدرة وعزم أكبر لعملية الشفاء والتعافي أثناء ممارستك للكيتو مع الصيام المتقطع. ولأنه الإنسان ملول وخروجك من الكيتو مضمون في يوم من الأيام، رح نتناقش أكيد عن كيفية وإيش تاكل والتوقيت المناسب للخروج من الحمية الكيتونية، حتى يكون خروجك عبارة عن استراحة قصيرة ما تأثر على هدفك ونزول وزنك بالإضافة لتحسن صحتك، وما تتحول إلى رحلة طويلة من اللخبطة تؤدي إلى سقوطك في الالتزام وتدهور في صحتك واستمرارك في العلاج بسبب إقلاعك عن الالتزام بالحمية الكيتونية. في بداية حلقتنا لليوم أكيد ما تنسوا تشيروا المحتوى لأكبر عدد ممكن للناس، وتشترك بالقناة وتكبس إشارة الجرس وتعمل إشارة اللايك، وأكيد جيب فنجان القهوة وخلينا نبلش نحكي بكل التفاصيل. معلومة على الهامش: يؤدي تناول الأطعمة الغنية بالبروتينات وتحديدا الحمض الأميني تريبتوفان إلى زيادة تركيز هذا الحمض الأميني في الدم، ولقدرة هذا الحمض الأميني إلى الدخول إلى الدماغ عبر البارير الدماغي الدموي، بيؤدي ذلك مباشرة إلى زيادة ارتفاع هرمون السيروتونين، هرمون السعادة. بتحايل على هذا النظام للسعادة عند تناولك الطعام المختلف الغني بالبروتينات تناول النشويات. فعند تناول أطعمة مليانة بالنشويات يؤدي ذلك لارتفاع الإنسولين اللي بدوره بحفز إدخال البروتينات إلى داخل العضلات. بيستمر ارتفاع التريبتوفان في الدم بسبب بقائه في الدم، وهذا بيؤدي إلى زيادة في إفراز هرمون السيروتونين. لما بتدمج طعام فيه بروتينات عالية بالإضافة لنشويات عالية، بتضاعف المفعول تبع السيروتونين وبصير الشخص يدمن على هذا النوع من الطعام. عشان هيك الأطعمة اللي بتكون فيها نشويات بالإضافة للحوم بنسميها بتعمل حفلة انسولين. قبل ما تبدأ في الوجبة المفتوحة لازم تكون عارف إنه فترة السعادة حتكون قصيرة، لأنه بمجرد ما ينخفض هرمون السيروتونين رح تخلص من موضوع السعادة وتدخل في هبوط السكر اللي بنتج عن ارتفاع الأنسولين المبالغ فيه بسبب استهلاكك لأطعمة عالية بالنشويات. عشان ما تتعب كتير وتكون التزامك أصح ما يمكن أثناء الخروج من الكيتو، رح نحكي عن أساسيات لازم تلتزمها حتى يكون استراحتك آمنة وترجع بسرعة للحمية الكيتونية. القاعدة الأولى قبل ما تبلش تطلع من الحمية الكيتونية، لازم يكون جسمك قدر يوصل لحالتين أيضتين أساسيتين. الحالة الأولى وهي حالة الكيتو أدابتيشن، بينما الحالة الثانية وهي الفات أدابتيشن.
لما بتدخل انت بالكيتو ادابتيشن جسمك بيحتاج تقريبا 3 إلى 4 أسابيع. في هذه الحالة بصير جسمك بيحرق الأجسام الكيتونية بكفاءة. فخروجك من الكيتو قبل الأربع أسابيع أنت أساسا ما دخلت حتى تفكر تطلع. الحالة الثانية وهي الفات أدابتيشن. في حالة الفات أدابتيشن أنت جسمك بصير يحرق الدهون نفسها بكفاءة حتى قبل ظهور الكيتونات أو تحويلها لأجسام كيتونية. في هذه الحالة بتحاجة جسمك ل6 أسابيع من بداية حميتك الكيتونية. عشان هيك إذا بدك تفكر تطلع من الكيتو أو اليوم الفري لازم ما يكون قبل 7 إلى 8 أسابيع من بدايتك بالحمية. بينما الأشخاص المصابين بالسكري ومقاومة الأنسولين وتكيس المبايض بيحتاجوا ضعف هذه المدة الزمنية، يعني بيحتاجوا ل4 أشهر قبل البدء بالتفكير من الخروج في الحمية الكيتونية حتى يضمنوا النتائج العلاجية. وكمية الأكل اللي بدهم يستهلكوه في اليوم المفتوح هي نصف كمية الأكل اللي بيستهلكها الشخص السليم اللي مشكلته فقط بالوزن. أما المبدأ الثاني فهو مبدأ الوجبة الواحدة. بالحميات الكيتونية والحميات قليلة النشويات احنا ما بنستهلك وجبات كتير، بنستهلك من وجبة إلى وجبتين بالأكثر. وجبة واحدة هي كفيلة بإخراجك من الحمية الكيتونية. لذلك مسموح لك عند أخذك اليوم الفري إنك تاخذ وجبة واحدة في النهار. هاي الوجبة بتكون فيها الإشي الممنوع استهلاكه في الحمية قليلة النشويات. معلومة على الهامش: عند قيامك باليوم المفتوح والخروج من الكيتو لازم تكون واعي إنه هذا الخروج له ثمن. فرح يكون اليوم الثاني في زيادة في وزنك بسبب احتباس السوائل في أنسجة العضلات والخلايا الكبد. إضافة لذلك إنه رح يكون في بناء للدهون من خلال هاي الوجبة اللي أكلتها. وحيكون هذا الأسبوع اللي أنت عملت فيه يوم الفري هو أسبوع من الثبات، وممكن يزيد وزنك شوي كمان فيه. هذا اللي رح يصير بطبيعة الحال، فما تتوقع يصير العكس. الأشخاص اللي عندهم مشاكل في السكري وبنظموا السكر في الدم أكيد رح يبلش قراءات الصايم صباحا ترتفع بسبب لخبطة الهرمونات وارتفاع السكر في الدم أثناء الوجبة. أما المبدأ الثالث، الوجبة المفتوحة ليست إفطار. لما بتفطر أنت وجبة غنية بالنشويات هاي الوجبة حتموتك من الجوع، حتضلك جوعان طول اليوم وطول اليوم عمالك تاكل وبتلخبط في طعامك. هذا رح يؤدي لزيادة سعراتك اللي بتستهلكها وحيضمن خروج طويل الأمد من الكيتو. فلما بتاكل وجبتك المفتوحة كون حريص انها تكون غدا متأخر أو وجبة عشاء. أما المبدأ الرابع، احرص انه يكون تناول طعامك في الوجبة المفتوحة بين يومين صيام. فحتى لو انت بتاخذ وجبتين في اليوم، لما بتقرر انك تاخذ وجبة مفتوحة يوم الوجبة المفتوحة بتكون صايم، فبتكون أول وجبة هي الوجبة المفتوحة إن كان غدا أو عشاء متأخر، واليوم اللي يليه ما بكون في إفطار ولا غدا، بكون في عندك وجبة من العشاء. هيك بتضمن مقاومة الأنسولين تنزل قبل الوجبة ودخولك في الكيتو أسرع بعد الوجبة. أما المبدأ الخامس فهو إدخال الرياضة قبل التمرين، وله 3 فوائد أساسية بتساعد في عدم خروجك طويل الأمد من الكيتو. الشغلة الأولى إنه ممارستك للرياضة بتزيد من حرق السعرات عندك وحرق الدهون، وبترفع من كل عملية الأيض. فبالتالي قدرة جسمك على استهلاك سعرات أعلى من حاجته أو أعلى من حرقه بكون أقل، وهذا إشي منيح. الشغلة الثانية إنه بتقل عندك مقاومة الأنسولين في خلايا الكبد وخلايا العضلات، وبتصير هذه الخلايا متعطشة للسكر لإعادة بناء الجلايكوجين اللي أنت فقدته أثناء التمرين. الشغلة الثالثة إنه عملية التمرين بحد ذاتها بترفع من هرمون السعادة، هرمون السيروتونين، اللي أثناء ارتفاعه بخلي قدرتك ورغبتك على تناول كميات عالية من النشويات أقل، فبتضمن إنك ما تبحر وتفتحها بحري على النشويات. في المبدأ السادس لازم تكون أنت حريص على عدم تناول النشويات لوحدها. فوجبتك لازم تكون عالية في البروتين، معتدلة في الدهون، عالية جدا بالألياف. هذا الإشي اللي بيساعدك على الشعور بالشبع أسرع، وبالتالي عدم التجاوز في كمية النشويات. أما في المبدأ السابع، لما بتاكل أكلك لازم ترتب أكلك بحيث تكون السلطة أولا، يليها البروتين، بعدين بتتم ما تبقى من النشويات مع بروتين مع بعض. ما تاكل النشويات أكيد لحالها. المبدأ الثامن هو عدم المبالغة في تناول النشويات والبعد عن النشويات الحرة زي العصائر.
فاستهلاكك لكميات كبيرة وسريعة من السكريات المكررة بكثافة بيرفع السكر كتير، وإذا أنت عندك مقاومة أنسولين بتخسر أسابيع وأنت بتعالج السكر اللي عندك. معلومة على الهامش: تعتبر حالة هبوط السكر الارتدادي أو ما يعرف بالرياكتيف هايبوغليسيميا من الحالات الشائعة عند الأشخاص اللي بيلتزموا بالحميات الكيتونية والحميات قليلة النشويات، وذلك عند خروجهم بخروج مفرط باستهلاك النشويات. هذه الحالة بتصيب برضو الرياضيين عند تناولهم للسكريات بإسراف قبل ممارسة التمرين أو السباق الرياضي. في هذه الحالة بصير في ارتفاع مفرط ومبالغ فيه للإنسولين في الدم، ناتج عن التحفيز بسبب ارتفاع المفرط للسكر أساسا في الدم نتيجة النشويات. هذه الحالة بتؤدي لهبوط كتير منخفض للسكر بعد 30 دقيقة من تناول الطعام، وفي بعض الحالات الخطيرة ممكن الشخص يفقد الوعي ويروح إلى قسم الطوارئ. عشان هيك تدرجوا في عملية الخروج من الكيتو. أما المبدأ التاسع فأكيد الحرص على استهلاك خل التفاح بالإضافة للليمون، وذلك حتى تضمن أنك تقلل مقاومة الأنسولين وترفع من حمضية المعدة وكفاءة هضم البروتينات. بالمبدأ العاشر هو أكيد التأني في تناول الطعام والاستمتاع بكل لقمة أنت عمالك بتاكلها، لأنه ببطئك وتأنيك في تناولك للطعام توصل أسرع لعملية الشبع فبتاكل أقل، إضافة أنه أنت بتبطئ من دخول السكريات إلى مجرى الدم وبتقلل من خطورة الدخول في الرياكتيف هايبوغليسيميا. أما المبدأ الحادي عشر فأكيد اختيار صنف واحد من أصناف الطعام اللي ممكن تخرب فيها الكيتو. فمثلا ممكن تختار الأرز أو تختار الخبز أو تختار الحلويات مثل الكنافة فرضا، بس ما بصير تاخذهم كلهم يقصفوا جبهتك. في المبدأ الثاني عشر ركز على تناول أطعمة غنية في الفيتامين بي، المغنيسيوم والكالسيوم، حتى تضمن عدم دخولك في مشاكل في اضطرابات نبض عضلة القلب. معلومة على الهامش: يؤدي تناول كميات كبيرة من السعرات في وجبة واحدة، وخصوصا إذا احتوت على نشويات، إلى رفع كفاءة الحرق عندك في الجسم وزيادة عمليات الأيض. فتناول سعرات أكثر في وجبة واحدة يؤدي إلى زيادة الثيرميك إفكت أو المعامل الحراري للوجبات، أي كمية السعرات اللي بيحتاجها الجسم لعملية امتصاص وهضم وأيض وتخزين هذه السعرات على شكل دهون داخل الجسم. لذلك من فوائد اليوم المفتوح إذا كان وجبة واحدة إنه أنت عمالك بتنشط الغدة الدرقية، بالإضافة لزيادة كمية السعرات اللي يتم حرقها من نفس وجبتك. وهذا فعلا سؤال قوي: متى آخذ نشوياتي؟ اختيار أو التوقيت اللي بتاكل فيه النشويات في يومك المفتوح هو مصيري لاستمرارك في الحمية. فتناولك للوجبة في المساء، يعني تقريبا في العشاء بعد المغرب قبل ب4 ساعات من النوم، هو أفضل وقت ممكن تاكل فيه النشويات، لأمرين: الأول إنه أنت راح تنام بعد هذه الوجبة فما في مجال تاخذ وجبات تانية. الشغلة الثانية إنه أنت لأنك عم بتنام أنت حتبلش صيام مباشرة بعد الوجبة وما حتضلك جوعان طول النهار. بالإضافة إنه تكون هذه الوجبة بعد ممارستك بالرياضة، مع التركيز على أهمية ممارسة الرياضة برتم عالي حتى ترفع عملية الأيض عندك وتستفيد في الأقصى استفادة. فبتناولك طعامك بعد الرياضة بتكون أنت حرقت الجلايكوجين اللي موجود في العضلات، تناولت سكر قد لا يخرجك من الكيتو أساسا، حتصبح الصبح ممكن داخل في الكيتو، لأنك استفدت من السكر اللي تناولته لإعادة بناء الجلايكوجين في العضلات بدلا من بنائه على شكل دهون في الخلايا الدهنية. هيك بتكون أنت حصلت أكثر استفادة من عملية خروجك الممنهج والمخطط له من الكيتو. وهيك بنكون وصلنا لنهاية حلقتنا. فإذا شفت المعلومات بالحلقة مفيدة أكيد لا تبخل على غيرك بالخير، فنشر المعلومة أكيد خير وزكاة العلم نشره. وما تبخل على حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس إشارة الجرس حتى تيجيك أول بأول الإشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة إلك. وما تبخل علينا بأنك تعملنا لايك، فإحنا بتشجيعك بنستمر. وأكيد بدعوكم تنضموا لعالمنا الرائع على الفيسبوك، عالم سمارس كيتو أند فاستنج بلانت، وبتقدروا تتابعوني على الانستغرام والسناب شات. وبشوفكم إن شاء الله في الحلقات الجاي، وبأمان الله. مع السلامة. باي.